السلام عليكم. جيسبر انكم تكونوا على خير تلاميذ التلاميذات الاعزاء. اول درس غادي نشوفوه اليوم هو لا لتر دو دوموند دوتوريزاسيون. كيف ما كتشوفوا هنايا واحد الرساله اللي رسلها سعيد الناجي ا مسيو لو ديريكتور، حنا نقولوا او ديريكتور دو كولاج لا فاطمه الفيريه. في هذه الرساله هذه سعيد الناجي كيطلب الاذن من المدير ديالو. سعيد الناجي شكون هو؟ سعيد الناجي سي ان ديليغي دو كولاج فاطمه فهريه، يعني واحد النائب كينوب على التلاميذ كامل، وحتى هو تلميذ ولكن كينوب على التلاميذ ديالهم، التلاميذ ديال المؤسسه كامله، باش يهضر على هذا الكلوب هذا. الطلب ديالو هو انه كما قلت انه بغى ياسس واحد الكلوب ديال السينما، نادي السينما داخل المؤسسه. ولهذا بيان سور ما يمكنش يجي ياسسو راسو، خاصو واحد لا دوموند اوتوريزاسيون، يعني واحد طلب الاذن من المدير ديالو. داخل الرساله كيطلب منه انه ياسس هذاك الكلوب، ولكن عنده علاش شنو هو الاهداف ديالو. هي انه قال لك ينمي الثقافه السينمائيه ديال الاصدقاء ديالو داخل المؤسسه، وكذلك يعطي واحد يخليو التلاميذ يقراو بطريقه مختلفه، يعني الدروس بطريقه مختلفه، ماشي بالضروره استاذ وطباشير وكل شيء، يعني ممكن حتى السينما تخليهم انهم يقراو احسن. داكوغ. نمشيو دابا لا بروميير كيسيون. d'après la forme du texte, quelle hypothèse fais-tu sur sa nature et sa visée؟ قالك من خلال شكل النص شنو هي الفرضيه اللي كتعطي، حول طبيعه التكست وكذلك الهدف ديالها. حنا بالينا اول حاجه طبيعه تكست سي اون لتر، لا فيزي ديالها سي اون دوموند دوتوريزاسيون لانها مكتوبه في العنوان ديال النص. داكوغ. دابا غنمشيو للسؤال الثاني، كوش لا بون ريبونس، يعني غنديروا علامه على الجواب صحيح. cette lettre est واش هي une demande d'emploi, une lettre de demande d'autorisation, ou une lettre de réclamation, ou une lettre de démission. هي ماشي demande d'emploi، انتم كتبان لكم بان objet demande d'autorisation، بينما من هنايا بان c'est une demande d'autorisation و je vais cocher c'est une demande d'autorisation. علاش؟ لانها ماشي كنطلب فيها واحد العمل، ماشي اون لتر دو ريكلاماسيون، ماشي رساله شكايه، وماشي اون ديميسيون، يعني ماشي كان رساله استقاله. D'accord. Voilà, السؤال الثالث. Où et quand la lettre a-t-elle été écrite? Où et quand la lettre a-t-elle été écrite? Ça veut dire quoi? Où يعني قصدوا بها المكان ديال منين تكتبت الرسالة، et quand يعني وقت الرسالة. où نشوفوا شكون يكتبها لنا، سي سعيد ناجي. امتى كتبها لنا؟ الوقت باردون لو ليو او يعني كازابلانكا، وغادي نكتبوا هنايا كازابلانكا. داكوغ. كون يعني الوقت اللي كتبت فيه الرساله، يعني تاريخ الرساله، وغادي نديرو لو 23 02 بيان سور فيفريي 2020. هذا هو الجواب اللي غنكتبو. جو كومبليت. je complète. L'émetteur, nom et prénom. L'émetteur هو لا بيرسون كي اكري لا لتر، اللي كتب لينا الرساله، اللي هو يا سعيد ناجي. ممكن نقولوا ليه ايميتور، ممكن نقولوا ليه اكسبيديتور. وغادي نقولوا سعيد ناجي. بالنسبه لناجي من الاحسن تكتب كلها اون كابيتال، راه كاين خطا تمايا. داكوغ. ايميل، نشوفوا الايميل ديالو، ها هو سعيد ناجي @gmail.com. وغادي نديرو كيف ما كتبوا لنا هنايا سعيد ناجي @gmail.com. داكوغ. ديستيناتير، دابا غنشوفوا لو ديستيناتير. كيف ما لاحظتوا ما طلبوش منا هنايا لو نون كيف ما طلبونا في ليميتور، حيت لو ديستيناتير هو المرسل اليه، لمن رسلنا رساله هو هذا ايميتور سعيد ناجي، هذا ديستيناتير. بيسكو ما عطاناش لو نون اي لو برينون ديالو، هنا غادي نكتبوا لو ستاتيو. شكون هو لو ستاتيو؟ يعني شنو هو المهنه اللي كيدير، وغنكتبوا ديريكتور. لو ديستيناتير est un directeur. وغادي ما غاديش باردون على الخط ديريكتور، ما نكتبوش غير ديريكتور، غادي نكتبوا ديريكتور. انا نسطر لكم عليها انا باش تكملوها. دو كوليج فاطمه الفهريه، هذه كلها غتكتب ديريكتور دو كوليج فاطمه الفهريه. وغادي ندوزو لادريس ديالتو هي ديريكسيون بروفانسيال.
direction provinciale Casablanca. D'accord? Voilà. Nous d'abord, je développe et je réinvestis. Alors, pourquoi l'émetteur écrit-il au destinataire? قال لك علاش l'émetteur علاش المرسل تكتب للمرسل إليه. Alors, pourquoi? غادي نقولوا c'est pour créer ou là pour demander une autorisation. من الأحسن غادي نكتبوا pour demander une autorisation. D'accord? السؤال الآخر هو souligne dans le texte les expressions qui l'indiquent. Alors, les expressions اللي كاينين في le texte ماشي في l'objet غادي نشوفوا je sollicite votre autorisation de. D'accord? هذه كتبين بأنه on demande une autorisation. D'accord? Alors, quelles raisons dont-il pour justifier sa demande? شنو قصدوا بها هنايا؟ يعني شنو هما الأسباب اللي عطانا باش كيحاول أنه يأكد على سميتو الإذن. شنو اللي باش يخلي داك المدير أنه يقتنع بالفكرة ديالو. كاين سيدي علاش هو اصلا بيكري هاد الكلوب شفناهم afin de développer la culture cinématographique chez ses camarades et aussi de donner le goût et le plaisir d'apprendre. وغادي نكتبوهم. Les raisons sont أول حاجة c'est développer la culture أنا ما غاديش تقدني هنايا cinématographique كملوها نتومايا وكاينه cinématographique chez ses camarades والاخرى هي c'est donner le goût d'apprendre. غتكتبوا هاد الجمله من développer la culture jusqu'à le plaisir d'apprendre. هادو هما لي ريزون اللي عطاهم باش يخلي المدير يوافق على الطلب ديالو. quel document présente-t-il en plus de la lettre؟ يعني في هذه الرساله ما عطاناش غير طلب الاذن. شنو عطى؟ شنو هو الدوكيمون اللي ضاف على هذه الرساله؟ حنا شفنا في الرساله اللي هو قال لك vous trouverez 6 juin le programme de notre club de cinéma pour le mois de septembre. هذا هو الدوكيمون اللي عطى وغادي نقولوا حنايا le programme de notre ما غاديش نقول de notre غادي نقولوا de leur club. d'accord باش نبدلوا يمكنش نكتبوا الجمله كيف ما هي de leur club de cinéma. غادي تكملوا انتم انا غنسطر لكم عليها في التكست هو هذا. alors le programme pour le mois de septembre هذا هو الدوكيمون اللي عطانا. نمشيو دابا l'autre question où se trouve la demande d'autorisation et شنو هي هذه et la justification dans la lettre. قال لك اسيدي فين كاينه سميتو فين كاينه لا دوموند دومبلوا لا سميتو لا دوموند d'autorisation زائد لا جوستيفيكاسيون. الوغ لا دوموند d'autorisation فين كاينه في لا لتر فين بلاصه كاينه في لو بروميير باراغراف حتى لا جوستيفيكاسيون كاينه في لو بروميير باراغراف. كومون ابيلتون سيت بارتي؟ هاد لا بارتي اللي كتكون فيها لا دوموند d'autorisation وكتكون فيها حتى لا جوستيفيكاسيون كتسمى لو كور دو لا لتر. وغادي نقولوا لو كور. Comment appelle-t-on cette partie? C'est le corps de la lettre. Voilà. Par quel moyen l'émetteur s'exprime-t-il? Relève les indices qui le montrent. قال لك اشنو هما الاساليب اللي استعمل هاد l'émetteur اللي هو سعيد الناجي باش انه يعبر على الرغبه ديالو. بيان سور الا كيهضر مع مدير خاصو يهضر معاه avec politesse. alors par quel moyen غادي نقولوا il a utilisé ولا نقولوا l'émetteur
l'émetteur s'exprime avec politesse. Il s'exprime avec politesse. Gallic relève les indices qui le montrent. Les indices qui le montrent, en vous remerciant d'avance de votre compréhension. Je vous prie d'agréer, monsieur, l'expression de ma plus haute considération. D'accord. Et aussi, le vous de la politesse. Par la présente, je sollicite votre autorisation. Je sollicite votre autorisation. Une politesse. D'accord. Voilà. Alors, on va je retiens. Galacity complète par politesse la permission, lettre de demande d'autorisation. Dans une lettre de demande d'autorisation, on demande au destinataire la permission, de faire quelque chose en suivant la structure de la lettre conventionnelle et en s'exprimant avec politesse. Avec politesse, monsieur, etc. أنا ما كاين والو غير لي زيكزامبل. جيسبر أنكم تكونوا فهمتوا شوية شنو نطلب منكم في هذه الرسالة، ونتلاقاو حصة أخرى مع درس جديد إن شاء الله.